السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم غادي نشارك معكم الروتين ديال الصباح في الكوزينة. من بعد ما فطرت الوليدات مشاو للمدرسة، دزت هنا طبقت الغدا. بغيت نرد الغدا هو الاول، بغيت ندير كسكسو. قررت الخضرة، نصبت الغدا، رديته يتقلى ودزت نقرط الخضرة. ان شاء الله نتمنى يعجبكم الفيديو خوتي، تشتركوا في القناة، تخلوا لي شي تعليق زوين وشي كلمة زوينة بحقي الا عجبكم الفيديو. هنا بعد ما قررت الخضرة درت نصاوب السميده على الطريقة القديمة اللي كانوا كيديروا امهاتنا. اللي يسولني هذاك شنو اللي درت في السميده، كنديروا الفورص. من بعد ما كنبرموها كنديروا ليها الفورص وكندوزوها في هذاك السيار اللي كيكونوا عندو العيون كبار. خليت السميده على جنب، خليت رميت الخضرة بين ما صفرت الكوكوط شوية. جيت هنا نغسل الماعن ديال الكوزينة، نجمع الكوزينة هما الاولين، حيت باش كنجمع الكوزينة كنخلي كلشي مجموع، عاد كنمشي نجمع الدار، كنصبق الكوزينة هي الاولى. من بعد ما غسلت الماعنات هنا درت الكسكسو يفور.